30 نزهة قضائية على ضفاف واحة الحكمة والعدالة، والتي زمانها ومكانها المجتمع البدوي. هل ستكون الأحكام قريبة أم بعيدة عنها في مثيلتها في المجتمع المعاصر؟ ميت ولا حي يا عمي؟ لا بالله ذبيح مثل خويه. الدم يمه، الدم. والله اني ما احب الدم، ولا احب احط خطيه روح برقبتي بعد كل هالسنين. ايه بعد كل هالسنين وصلني. سامعين يا الربع؟ ولدي دور الصيد بين العربان وينسى تار ابوه. يا ما رمتنا ايام من شر ما جاز، عنا وله مر من غير اضرار. عور على الحصان وارمي الباروده انسى، وحرم علينا نور ورقوب وركاز في ليل خافي نجم ولا بواضح نهار. اخاف يا بنت اخوي زينك يجيب لك المصايب ويوقعنا بالبلا. ننصر شيخ معروف ونتزوج على سنة الله ورسوله. وصاني 2 من عياله يرثون والثالث ما يرث. يا عيال يكفي، ارحموا شيبتي. خلك يا شيخ، انا بوت هالشيخ. ذباح اخوي تدخل بيتنا والشيخ يدري انك ذباح ولده. لولا سوادي ناس للناس تعتاز. انت تعرف العوايد، ما يجوز تيجي هان. طقت روحي وانا وشك محتاج هان ونس بعض. وش ودك؟ ابعد من هان، ابعد. والله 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 غيرك اصرخ شومج. ولولا حكمة الشيوخ وعقولها كبار كل رجالكم يتزينون مثل الحريم. مرزوق لا تعيد هالهرج مرة ثانية وكف بالك عني. كم من قضية تترك الحر محال يبكي من الضيقات والفكر محتار. اطلع وجهني كأنك رجل، اطلع اقولك اطلع من البيت يا هايل. ولده اعتدى على ضيفي وحرمت بيتي يا شيخ. تقاضوا وانا اخط لكم 3 قضاة وتختاروا واحد منهم. ما بها حقان ولا سوالف عربان، مالكوا حق عندنا. اجراءات قضائية تستند الى العلنية وشاهد علينا كلنا الله سبحانه وتعالى. والمشافهة لزوم احد يزكي الشاهد. والمواجهة لا بالله انكر انكر يا القاضي تغطي كل مناحي الحياة وتساوي بين الجميع. انتم الشيوخ العرب وقواضيها، رايكم ماشي وشهوركم مسموع، وانتم اللي تقضون بين الناس بالسواد وغير السواد. من انت يبا؟ عندك يا النذل اخسي السقيطة. جمعتكم اليوم لجل انتشاور واللي نتفق عليه يسرع العربان كله. أنا ولد عمك، أنا أثلت عن الفرس وأخذت من الوقت. يا يبا الزمن تغير وتبدل، والسواد الزوم بعدها يتغير مع الزمن. لجل ما ينظلم أحد، كبير وصغير، رجل كان ولد. يا قاضي يا قاضينا يلي بالحق ترضينا، كيتك هدي قدي
وافلح من ذكر الله وصلى على النبي. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن حكمت بذبحي أستاهي، وإن عفيت أجرك من رب العباد. تراث قضائي من قلب المجتمع البدوي، ودستور غير مكتوب لحياة الصحراء. من عندي ومن عند العارفين جواد الله اللي قبلي أقول رحيل يدفع النشمي ديهم ربعة. ذبحني راح سالم من دمي. رويشد ما يرى الشيء، وحكم على هاي قطع لسانه. أفرض لو أضحان كسوا بيته ملك ما شرب زاد. جسد الله إني ظلمتك، وجهك أبيض يا منور. أو تشريهن حرم مالك، وعليهن 100 مجنيه ذهب. وسلامتي لتنور.